الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 16 من يونيو. لدينا بعض التطورات الهامة ولدينا الكثير من التفاصيل فيما يتعلق بالسياسة. تابعوا الفيديو رجاء حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة، ولا تنسوا الانضمام إلى القناة ومشاركة الفيديو. في اتجاه زابوروجي أعلنت القوات الروسية السيطرة على قرية زاهيرني. هذه المنطقة التي تقع في منتصف مقاطعة زابوروجي. استطاعت القوات الروسية التقدم وتثبيت نقاط سيطرة عليها. سابقا كانت هذه المنطقة معروفة على أنها للقوات الروسية، كانت تتغير باستمرار خريطة السيطرة بها إلى أن استقرت تحت السيطرة الروسية، ولكن يوم وزارة الدفاع الروسية فاجأت الجميع بإعلانها تحت السيطرة الكاملة. ما قصة هذه السيطرة؟ طبعا هذه المنطقة تقع في منخفض، وبالتالي كان دوما هناك تقدم صعب للقوات الروسية باتجاهها وتثبيت نقاط سيطرة بها، وبالتالي مع عمليات تمشيط في المناطق المحيطة استطاعت القوات الروسية العودة إلى القرية وتثبيت نقاط سيطرة بها. وبالتالي هنا نأتي لأهمية الفارق بين التقدم إلى منطقة وطرد الطرف الآخر منها، بين تطهيرها، بين السيطرة عليها، وبين تثبيت نقاط سيطرة. تحتاج القوات لأن تكون ضمن هذه البقعة حتى يقال سيطرت وثبتت نقاط سيطرة لها في هذا الاتجاه. لن نطيل الكلام فيما يتعلق في هذه المنطقة، سنتجه إلى محور دانياتسك. القوات الروسية استطاعت التقدم في اتجاه كراسنوريفكا. طبعا هذا التقدم كما ستلاحظون في وسط المدينة إلى الجهة الغربية. القوات الروسية تخوض معركة حرب شوارع في هذه المنطقة، وهنا نصل إلى بيت القصيد في هذا الفيديو. الأوكران يحبون حرب الشوارع، ليس لأنهم بارعون بها أو لأنهم يفضلون ذلك، بل لأنها أنسب لهم. فهذا يعني أنها تستغرق وقتا مع القوات الروسية، وبالتالي تستنزف القوات الروسية داخل هذه المدن حتى يتم السيطرة عليها، كما جرى في اتجاه أفديفكا وكما جرى في اتجاه باخموت. ولكن معركة باخموت قد طالت كثيرا، فيما معركة أفديفكا كانت الأطراف هي المعركة الصعبة، ولاحقا يمكن القول تدحرجت كرة الثلج في أفديفكا فسيطرت عليها القوات سريعا. أما معركة كراسنوريفكا فليست بالمعركة السهلة، فهي منطقة محصنة جدا، خصوصا بعد أن انهارت كامل الجبهة في محور دانياتسك. قامت القوات الأوكرانية بتعزيز موقعها في اتجاه كراسنوريفكا كي تكون المدينة الأخيرة الكبرى في محيط هذه المدينة، في محيط محور دانياتسك، الوحيدة التي تخضع للسيطرة للقوات الأوكرانية نصفه على الأقل، وأيضا باتجاه نيفيرسكوي حيث أيضا تتواجد القوات الأوكرانية. وبالتالي تحاول القوات الأوكرانية الحفاظ على هذه المدينة قدر الإمكان كي لا تكون هناك هزيمة معنوية لهم. لذلك تستمر المواجهات بشكل كبير بين وحدات اللواء السادس والأربعين واللواء الثالث، وبين مجموعات طبعا الأوكرانية، وبين الألوية اللواء الخامس من قوات دانيتسك الشعبية واللواء 238 واللواء 110، حيث تتقدم القوات الروسية من كلا الاتجاهات في مسعى لزيادة الضغط على القوات الأوكرانية قدر الإمكان. ولكن كما قلت لكم الأمر ليس سهلا. هنا المعارك معركة شوارع، وتخوض القوات داخل كل مبنى بشكل عنيف، بشكل كبير وبشكل قوي، والأمر لا يستهان به إطلاقا. كما تلاحظون يوجد منطقة سكنية كبيرة في هذه المنطقة تحتاج القوات الروسية للسيطرة عليها، إضافة إلى الضواحي في هذه الاتجاهات. لذلك معركة قائمة، معركة طويلة، ولم يقل أحد أن المعركة قصيرة أو سهلة، وبالتالي يجب وضع ذلك في بالكم دوما. الحرب طويلة والحرب معقدة، ولكن هناك لحظة إما تفصل بين المراحل جميعا، بمعنى آخر إما تسقط الدفاعات وتنهار فيتقدم الطرف المهاجم، أو يتعب الطرف المهاجم فلا يكون هناك أي هجمات إضافية. أما فيما يتعلق باتجاه محور أفدييفكا تحاول القوات الروسية قدر الإمكان إحراز تقدم، ولكن مع ساعات المساء لم يكن هناك أي تقدم. القوات الأوكرانية كما أشرت لكم في الفيديو الصباحي عززت من قواتها في هذا الاتجاه، تحاول منع القوات الروسية من التقدم على طول المنطقة. هنا زيادة الضغط على القوات الأوكرانية، تحاول قدر الإمكان دفع القوات الروسية إلى الخارج عبر شن هجمات مضادة، إلا أن القوات الروسية تحاول القيام ما يشبه عملية الاستنزاف. هذا ما تحاول القوات الروسية فعله في اتجاه أفدييفكا في شرقي المجرى المائي الذي تحاول القوات الأوكرانية، هذا هو المجرى المائي بهذا الخط اللون الأزرق، تحاول القوات الأوكرانية الاتكال عليه يشبه القناة المائية الموجودة أيضا في اتجاه شازيفيار. كما تلاحظون
تحاول القوات الروسية القيام بأمر شرقي هذا المجرى وشرقي هذه القناة المائية، استنزاف القوات الأوكرانية قدر الإمكان، حتى حين تتخطى المجرى في هذه المنطقة تكون الأمور أسهل ويكون هناك عدد أقل من القوات الأوكرانية، وكذلك الأمر بالنسبة للقوات الروسية في هذا الاتجاه. ولكن كما قلت لكم أيضا وشرحت سابقا في الفيديوهات، القوات الروسية تحاول الاقتراب من هذا الخط الرئيسي، تتواصل الاشتباكات في محيط نوفو ألكسندريفكا بعد سيطرة القوات الروسية عليها، تحاول التقدم بهذا الاتجاه وتحاول السيطرة على هذه التحصينات الأوكرانية، وبالتالي ننتظر متى ستدخل القوات الروسية هذه المنطقة، هذه القرية التي تفصلها عن هذا الطريق الرئيسي شريان إمداد القوات الأوكرانية. إضافة إلى ذلك تستمر المواجهات في اتجاه كالينوفي هنا. أما فيما يتعلق باتجاه باخموت المعارك كبيرة والمعارك ليست سهلة إطلاقا، فهي تتوزع بين معارك في محيط إيفانيفسكي، معارك عند الضاحية الشرقية، ومعارك باتجاه كالينينا، ولكن أقوى المعارك تحصل في الضاحية الشرقية حيث ما زالت الهجمات معقدة. شرحت لكم في وقت سابق أن القوات الأوكرانية لديها الكثير من أطقم الهاونات والمدفعية حيث تحاول عرقلة تقدم القوات الروسية، وبالتالي ننتظر ما الذي سيحصل حتى ذاك الحين. ولكن كما قلت لكم القوات الروسية تحاول كمان بعمليات استنزاف وأيضا عمليات استهداف مركزة للتحصينات الأوكرانية في كامل المنطقة. أما فيما يتعلق شمالا في اتجاه هذه المنطقة في شمال قطاع باخموت تستمر المواجهات، اشتباكات مستمرة لا تنتهي بين الوحدات الروسية والوحدات الأوكرانية في اتجاه روزدوريفكا، فيسيلي، في اتجاه سبيرني، وفي اتجاه فيرخو كاميانسكي، وأيضا في اتجاه بيلوريفكا. إضافة إلى كل ذلك نأتي إلى اتجاه خاركيف، سأتحدث عن سفاتوفو وكوبيانسك لاحقا. في اتجاه خاركيف أيضا كما قلت لكم تفرح القوات الأوكرانية في معركة الشوارع، طبعا هذا يؤخر تقدم القوات الروسية. القوات الأوكرانية تحاول إبداء مقاومة قوية في هذه المنطقة في النصف الشمالي من فوفشانسك، حيث تحاول الحفاظ على قواتها وتواجدها وإرسال تعزيزات كي تتمكن من ذلك. ولكن القوات الروسية تقوم بعمليات قصف مركزة لكامل المحور، وأعيد وأكرر القوات الروسية تقوم ببناء خطوط دفاعية في كامل هذه المنطقة. لذلك نحن أمام مراحل متعددة في هذه الجبهة، مرحلة دفاع للقوات الروسية ومرحلة هجوم. أما القوات الأوكرانية فالأمر مختلف، يعني إحدى أبسط الأمور أن القوات الأوكرانية تهاجم وتدافع بنفس القوة، وهذا أمر متعارف عليه عسكريا على أنه ليس مرغوبا، ليس مفضلا، ليس صحيحا، بل على العكس من ذلك، خصوصا إن كانت القوات هي قوات تعبئة، بمعنى آخر تم إلحاق قوات تعبئة بألوية قتالية قوية، وهذا سيشكل فارقا ضمن الوحدة نفسها في تأدية مهامها. إضافة إلى موضوع الاتصالات، حيث الروس كما قلت لكم في وقت سابق قبل اقتحامهم للمنطقة هنا كانوا قد دمروا مراكز القيادة والتحكم للقوات الأوكرانية وأيضا مراكز الاتصالات، ما دفع بمعنى آخر ما دفع القوات الأوكرانية لمشكلة في التنسيق بين الوحدات الموجودة في كامل هذه المنطقة، وطبعا يعني يمكن القول التحكم بها كقوة واحدة. فالأمر يعود إلى قادة الوحدات للتصرف كما يرونه مناسبا. لاحظوا الحجم الهائل للتشكيلات الأوكرانية الموجودة في هذه المنطقة، ضغط أوكراني كبير للحفاظ على هذه المنطقة، وهنا أتت الخدعة الروسية بالاحتفاظ أو سحب القوات الأوكرانية إلى هذه الجبهة للتقدم بجبهات أخرى. المعارك في اتجاه سفاتوفو وكوبيانسك هادئة، ولكن يبقى الأمر عند المستوى السياسي، حيث بوتين أعلن مبادرة السلام تم رفضها، الأوكران أعلن مبادرة السلام لم يقبلها الروس، وبالتالي نحن أمام يمكن قول موجة ليست بالسهلة إطلاقا من الحرب القادمة، خصوصا مع ازدياد يمكن قول تورط الناتو في هذه الحرب، خصوصا ليس فقط في أوكرانيا، بل راقبوا ما نشرته حول الفيديوهات في مولدوفا ورومانيا، راقبوا باقي محتوى القناة ستعلمون عن ماذا أتحدث. أحبائي، منذ عدة أيام حصلت عملية تبادل جثث بين القوات الروسية والقوات الأوكرانية، ولكن عمليات تبادل قائمة مستمرة. طبعا إحدى شروط إنهاء الحرب حسب الأوكران استعادة أراضيهم، تبادل لكافة الجثث وللأسرى. إضافة إلى ذلك عدد من الشروط الأخرى لم يقبل الروس بها، طبعا يرفضون ذلك، ولكن ينتظر ما الذي سيحصل. هل سيكون الحسم للميدان أم سيكون هناك نوع من المعجزة ويأتي قرار سياسي بإنهاء الحرب تتوافق عليه جميع الأطراف؟ أتمنى من حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات، وإلى اللقاء بفيديو آخر.